السلام عليكم. لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد ان شاء الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم مع موعد مباراة الأهلي القادمة مع سيراميكا كليوباترا في الدوري المصري الممتاز والقنوات الناقلة، وإليكم تفاصيل هذه المباراة ولكن بعد هذا الفاصل. بعد فوز فريق الأهلي على فريق طلائع الجيش في المباراة السابقة بنتيجة هدفين مقابل لا شيء في المباراة التي جمعت بينهم في إطار مواجهة المباراة المؤجلة من الجولة 22 من بطولة الدوري المصري الممتاز، وسجل أهداف الأهلي في هذه المباراة الهدف الأول عن طريق اللاعب محمد مجدي أفشة، والهدف الثاني عن طريق اللاعب عمرو السولية من ركلة جزاء. ويستعد فريق الأهلي بعد هذا الفوز لمواجهة فريق سيراميكا كليوباترا في المباراة القادمة، وذلك في إطار مواجهة المباراة المؤجلة من الجولة 27 من بطولة الدوري المصري الممتاز. وقد انتهت مباراة الدور الأول بين الفريقين بتعادل فريق الأهلي مع فريق سيراميكا كليوباترا بنتيجة هدف لكل فريق. ويحتل فريق الأهلي المركز الأول في جدول ترتيب الدوري المصري برصيد 59 نقطة من 23 مباراة، فاز في 18 مباراة وتعادل في 5 مباريات، بينما يحتل فريق سيراميكا كليوباترا المركز 12 في جدول ترتيب الدوري المصري برصيد 31 نقطة من 28 مباراة، فاز في 6 مباريات وتعادل في 13 مباراة وهزم في 9 مباريات، ليكون الفارق 28 نقطة بينه وبين فريق الأهلي. ويسعى فريق الأهلي بتحقيق الفوز في هذه المباراة من أجل إسعاد جماهيره والابتعاد بقمة الدوري المصري عن أقرب المنافسين. وسوف تنطلق هذه المباراة يوم الاثنين الموافق 29 مايو 2023 29/5/2023 في تمام الساعة 7:30 مساء بتوقيت تونس والمغرب والجزائر، 8:30 مساء بتوقيت السودان وليبيا وفلسطين، 9:30 مساء بتوقيت مصر والسعودية وقطر والعراق واليمن وسوريا، 10:30 مساء بتوقيت الإمارات وعمان. وسوف تقام هذه المباراة على ملعب استاد القاهرة الدولي، وسوف تنقل هذه المباراة عبر قناة ON Time Sport 1 بصوت المعلق مؤمن حسن. هذا كل ما لدينا عن موعد المباراة، وانتظرونا في موعد مباريات قادمة بإذن الله تعالى. ولا تنسوا دعم الفيديو بلايك والاشتراك في القناة وتوقع نتيجة المباراة في التعليقات أسفل الفيديو. دمتم في أمان الله، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.